مرحبا واهلا وسهلا بكم اصدقائي الاعزاء على قناتي، واليوم سوف احدثكم عن مدينه جوتنبورغ. هيا بنا نستكشفها سوية. جوتنبورغ هي مدينة وبلدية تقع في مقاطعة فيسترا يوتلاند في الساحل الغربي من السويد المطل على بحر الشمال، وتجدر الإشارة إلى أنها خامس أكبر مدينة في بلاد شمال أوروبا، كما تلقب أيضا بلندن الصغيرة، وهي المدينة الثانية في السويد بعد ستوكهولم طبعا من حيث الأهمية السياسية والاقتصادية والديموغرافية. تأسست المدينة عام 1621 على يد الملك السويدي غوستاف أدولف الثاني بعد أن غزا المنطقة والتي كانت أثناء تلك الفترة تحت الحكم الدنماركي والنرويجي. تجدر الإشارة إلى أن الطرقات في السويد مجهزة بشكل ممتاز، بالإضافة إلى مهارة السائقين وترويهم بالقيادة والتزامهم بالقوانين، بالطبع إن لم يكن السائق من أصول عربية. الجدير بالذكر بأن فصل الصيف هو موسم الإصلاحات وأعمال الصيانة على نطاق السكك الحديدية، مما يبرر تأخر القطارات عن مواعيدها وأفواج من الناس المنتظرة لقطاراتها التي قلما تأتي في الوقت الصحيح، مثل هؤلاء مثلا. هذا المبنى ذو القبة الحمراء يعتبر أحد أعلى مباني المدينة. بالمناسبة يدعى هذا المبنى بأحمر الشفاه لدى السكان المحليين. ولأصحاب الأذواق الرفيعة من الجدير بالذكر أن مدينة غوتنبورغ قد عينت عاصمة للطهي في السويد عام 2012، وعزز ذلك سمعتها بوصفها بؤر ذواقي الطعام في شمال أوروبا. تحتوي المدينة على جامعتين، جامعة غوتنبورغ وجامعة شارمش للتكنولوجيا، وهي تتبوأ بذلك مكانة تعليمية هامة في المنطقة الاسكندنافية ككل. تميز المدينة بمناخها المحيطي رغم تواضعها على خط العرض الشمالي، فإن درجات الحرارة فيها معتدلة للغاية على مدار السنة، وهي أكثر دفئا بكثير من المدن والقرى الواقعة على خط العرض الشمالي نفسه، أو حتى نوعا ما جنوبا، وذلك أساسا بسبب تأثرها بتيار الخليج الدافئ. صيفها معتدل الحرارة إلى حار نسبيا، وشتاؤها بارد وعاصف، بالإضافة إلى الرطوبة العالية على مدار الفصول، مما يجعل مناخها مختلفا جدا عن طقس ستوكهولم. تتوضع المدينة بحيث يقسمها هذا النهر بالتحديد، والذي يدعى يوتا إلف، إلى نصفين، نصف شمالي ونصف جنوبي، حيث تتركز معظم المراكز الصناعية في القسم الشمالي ومعظم الأحياء السكنية في الآخر الجنوبي. كما وتتركز في المدينة شركات وصناعات عديدة هامة على الصعيد العالمي، ومنها إسكويف وشركة فولفو لصناعة السيارات والمعدات الثقيلة. خلفي تماما جسر يوتا إلف برون، وهو الجسر الواصل بين نصفي المدينة. تمتاز المدينة أيضا بوجود العديد من المتاجر العربية، مما يسهل على أبنائنا من الجالية العربية على الحصول على متطلباتهم اليومية من المأكولات ومن المواد الغذائية التي اعتدنا على وجودها في بلادنا، والتي في أغلب الأحيان يقل وجودها في الدول الغربية. الله يلعن بي الغربي، شو سويت بحالي؟ مرة ومرمرت لي قلبي وسرقت مني الغالي. إلا منسافر سنتين ومنرجع عالضيعة، ضاع العمر. تتساءلون كم الساعة عندي الآن؟ في الواقع الساعة الآن هي 10 مساء. نعم، إنها 10 مساء، وقد بقي أكثر من 20 دقيقة فعليا على أذان المغرب، وهي بذلك ليست من أفضل الدول لإمضاء شهر رمضان فيها، خصوصا بوجود مثل هذه الدعايات. قوى الله إيمانكم. بالمناسبة أهنئكم على قدوم الشهر الفضيل، وكل عام وأنتم بخير، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمين والبركات. أرجو أن تكون روايتي عن المدينة قد نالت إعجابكم، وأنا بانتظار أسئلتكم واستفساراتكم حول المدينة، كما لا تنسوني من اللايكات والسبسكرايب على قناتي. كان معكم وسيم، إلى اللقاء. يمكنكم أيضا مشاهدة الجزء الأول من روايتي عن المدينة إن قمتم بزيارة صفحتي. لا تنسوا تفعيل السبتايتلز لأنه باللغة الروسية. سيكون الجزء الثالث بالإنجليزية إذا ظل عندي مروة. إذا ظل عندي مروة.